سلام. اليوم جيت نتقاسم معكم فيديو الأمسية فوتها على شط البحر، وتتمثل في جمع الحطب، تجهيز الباربيكيو، طبخ الأكل وشوائه. وإذا تعقلوا كنت قسمت هاد الأمسية ل8 فيديو وسميتها الدقيقة المهمة. وال message اللي حبيت نمده لكم هذاك الوقت هو بلي كل دقيقة في العطلة مهمة. بصح فيديو اليوم تطرقت لموضوع واحد آخر ولميت لكم هذوك الأجزاء السابقة وزدت لهم مقتطفات واحدة أخرى باش نوري لكم كيفاش فوت الأمسية من الأول للتالي. تفيلمي معاهم ولا؟ آه. شوف كاينه حاجة محسوب نجم نعلم تتعلم غير بشوي، بصح واصل ندخل 30% للفيسبوك ولا 30% اتصالات الجزائر وتحية الجزائر 1 2 3 viva l'Algérie. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كاين ما يخرجش ال son، ما يخرجش. ما يخرجش ال son. لا تحب نعمل لك المقدمة والشعور ونوصل هذو. بصح؟ بين قلوب الجزائريين. يروح. هيا. نوصلوا الهضرة كامل الجزائريين اللي يحب معروف على الحاج عمر تاعنا، الحاج عمر بلاش نهوم. والحاج امين. Le bon cuisinier. C'est un petit cuistot. C'est un petit cuistot. يعني دروك حنا جينا صطالينا في هذا البحر وحنا حابين نخدمو palon grillé avec باش professionnel ايوا ونعلمو الشبيبة تاعنا. الله يبارك. الشبيبة تاعنا ماذا بينا نعلموهم. الله يبارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم. .